مجدا للرب. مجدا. صباح الخير. هلا فيك. مبسوطين نكون في محضر الرب في هذا الصباح. الحقيقة بدون أي اتفاق مع قائد الترنيم ولا مع القسيس مشان القصة، كله كان هلا بتشوفوا عم يصب بنفس الفكرة ونفس موضوع اليوم، لكن إن كان بدل على شيء هذا الأمر بدل على أنه روح الله موجود في المكان، فصلاتي نعطيه دوره حتى يتغلغل في قلب كل واحد فينا ونعطيه الحصة الآن، وحتى يعمل ويعلم ويبكت ويدرب حياتنا في درس هذا اليوم. الحقيقة بدأنا من فترة بسلسلة لاهوت المسيح، وبين فترة وثانية يكون في مناسبات فكنا نقطع ونوقف هذه السلسلة، لكن بنعمة الرب اليوم رح نكملها، ورح كمان الأسبوع أو الشهر الجاي رح تكون هي نهاية السلسلة. فصلاتي إنه تكون هذه السلسلة سبب بركة، وحتى مع بعضنا البعض نستخدمها لما ناس يسألونا، لما ناس يرفضوا هيدا الأمر. وفي كتير ناس وعلى هالهرطقة اللي عم تزداد. صلاتي باسم المسيح أن نستخدم من قبل الرب حتى نكون أدوات طيعة في يده، حتى نخبر ماذا تعلمنا من الكتاب ونبحث ونعلمهم أن يبحثوا بصدق حتى يعرفوا الحق. دعونا نقف أحبائي حتى نقرأ مع بعضنا البعض احتراما لكلمة الرب من رسالة بولس الرسول إلى أهل فيليبي، والإصحاح الثاني والأعداد من 5 إلى 11. فيليبي 2 5 إلى 11. فليكن فيكم هذا الفكر الذي في المسيح يسوع أيضا، الذي إذ كان في صورة الله لم يحسب خلسة أن يكون معادلا لله، لكنه أخلى نفسه آخذا صورة عبد صائرا في شبه الناس، وإذ وجد في الهيئة كإنسان وضع نفسه وأطاع حتى الموت، موت الصليب. لذلك رفعه الله أيضا وأعطاه اسما فوق كل اسم، لكي تجدوا باسم يسوع كل ركبة ممن في السماء ومن على الأرض ومن تحت الأرض، ويعترف كل لسان أن يسوع المسيح هو رب، لمجد الله الآب. يبارك الرب كلمة لنفوسنا. تفضلوا فيه. عنوان تأملاتنا مثل ما قلنا أحبائي لاهوت المسيح. تكلمنا أن الله إن كان يريد أن يثبت لنا أنه هو من تجسد بشخص يسوع المسيح، يجب أن يفعل 10 أمور وضعناها قدام الرب، وبدأنا نقارنها من خلال كلمة الرب ونستنتج هذه الأمور 10. فأولا أثبتنا دخوله العجيب بطريقة عجيبة إلى العالم، ثم أن له الأسماء الإلهية. الأمر الثالث أن له الأعمال الإلهية، والأمر الرابع أن له الصفات الإلهية، ثم أثبتنا أن له التأثير العظيم والأمجاد الإلهية العظيمة، ثم أن له القداسة الإلهية. 6 أمور إلى الآن، واليوم بنعمة الرب رح نثبت أن له السلطان على الموت وعلى الطبيعة، والأمر الثامن أنه أشبع جوع الناس الروح. إذن سابعا له سلطان على الموت وعلى الطبيعة. أحبائي، إن معجزات إقامة الموتى تعتبر من أعظم المعجزات والإثباتات على لاهوت المسيح. بولس يقول في رسالة رومية 1:4 إن المسيح تعين أي تبرهن أنه، بتصير الآية إن المسيح تبرهن أنه ابن الله بقوة من جهة روح القداسة بالقيامة من الأموات. فموضوع قيامة المسيح وإقامة الموتى موضوع يثبت أن الله أو المسيح هو الله الظاهر في جسد. علق أحدهم وقال إن المسيح عندما كان هنا على الأرض لم يعظ في أي جنازة. شي مرة قريتوا إنه يسوع وعظ شي جنازة؟ وبكفي بقول وذلك لأنه إذ كان يوجد في مكان ما فيه ميت
الموت من محضره. لماذا؟ لأنه رب الحياة. لم يقصد أحبائي هنا بأنه لا يوجد موت ماتوا في عهده، لكن عندما كان على الأرض وكان يدعى كان الموت يهرب من محضره. لقد أقام المسيح في أثناء خدمته الكثيرين من الموت، وتسجل الأناجيل الأربعة عن 3 أشخاص رح نحكي عنهم بشيء من التفصيل بشكل على الترتيب. أقامهم المسيح من الموت لأنه له سلطان على الموت. أولا ابنة يايروس. ابنة يايروس بيحكي عنها الكتاب بمتى ومرقس ولوقا. ابنة يايروس كان الكل ينوحون. تعرفوا بهذاك العهد كان يستأجروا أشخاص ينوحون عندما يموت أحد. فكانوا هؤلاء عندما أثبتوا أن هناك ميت، أن الصبية ماتت، استأجروا هؤلاء هذه العائلة استأجرت من ينوح في هذه الجنازة. لكن عندما جاء يسوع قال أنها نائمة، فابتدأوا المأجورين يضحكون. أحبائي، لم يقل يسوع أنها نائمة حتى يقول لهم أن هناك خطأ في التشخيص أبدا. قال أنها نائمة وهو يعني أنها ميتة. وعندما ضحكوا هم أثبتوا أنه هناك ميت وليس نوم. لكن أحبائي، عندما قال أنها نائمة يريد أن يقول لهم أنه سوف يهرب الموت وسوف تحيا من جديد عندما أكون في المكان. تقريبا أحبائي قال نفس الكلمات عند قبر لعازر أو قبل أن يذهب إلى لعازر. حبيبنا لعازر قد نام وأنا أذهب لأوقظه. لكن إذا قرينا المقطع يثبت لهم هو قد مات، لكنه يقول، وهذا بنشوف أنه في العهد الجديد دائما يرمز للميت أو للموت بالنوم أو بالرقاد، وخاصة نقول للمؤمن. وكأني بالرب يستوي عنده النوم والموت. قال أحد الكتاب والشراح، قال يمكن مرة بالمرة هون، قال أن أقيم أو أوقظ أحد من النوم أصعب بكثير من أن يقيم يسوع المسيح له كل المجد أحد من الموت. شوفوا السهولة عند الرب. لماذا؟ وكيف هذا الموقف وهذه السهولة؟ يتأكد أنها نائمة وهو قادر أن يقول لها يا صبية قومي. لماذا؟ لأنه الله الظاهر في الجسد ولأنه رب الحياة. طب هناك شخص أنتم، حتى الذي أنتم تقدر أن تقيمه، حتى الذي أنتم، لأن عند السيد الرب للموت مخرج. لاحظوا، فضحكوا وسخروا. هذه المعجزة أحباب ما أسرع، أولا بيقول ما أسرع تحول المأجورين الذين لم يكون من قلوبهم، ما أسرع تحولهم إلى ناس يسخروا. صلاتي باسم المسيح أن لا تسخر من عمل الرب. قد لا يكون السخري بهذا الشكل، لكن مثل ما سمعنا بالقصة كان بحاجة إلى هذا الدواء فيأخذ الحياة، فرفض الحياة. فلا ترفض أنت رب الحياة. يريد أن يقيمك من قبور خطاياك. إياك وإياك أن ترفض. لا تستطيع ولا تستطيعين ولا أستطيع أن أقيم نفسي. لذلك صلاتي باسم المسيح أن لا تستخف. للأسف مرات نستخف. الرب يعطينا مهلة، يطيل أناته علينا، لكن سيأتي وقت وتنتهي هذه المهلة. سوف يأتي مرة ثانية لكن للدين. أيضا أحبائي، أقام ابن أرملة نايين، مكتوب عنها بلوقا 7. ابن وحيد لأمه، قال فتحنن عليها
تحنن على الأم فلمس النعش فهرب الموت. لكن العادة أحبائي عندما يلمس شخص الميت أو نعش الميت يتنجس، لكن عندما لمس رب الحياة نعش هذا الميت لم يتنجس بحسب الطقس اليهودي، لكنه عندما لمس هذا النعش يسوع هذا التلوث وهذه النجاسة والموت هربوا من أمام الرب، لأن له سلطان، لأنه صاحب السلطان، لأنه يأمر الموت فيهرب. فهذا النعش عندما مر به رب الحياة أوقفه وأعطى الحياة لهذا الشاب وأعطى الفرح لأمه. أيضا أحبائي أقام لعازر الذي من بيت عنيا أخو مريم ومرثا، مكتوب بهيدي القصة بيوحنا 11. قالوا له قد أنتن له 4 أيام. حكينا أنه اللي كان له يوم أو ساعات أو يومين أو اللي نايم أو الذي أنتن يستويان عند الرب لأنه رب الحياة. قالوا له قد أنتن لأن بمفهوم اليهود أن روح الميت تبقى حول هذا الميت 3 أيام، لكن في اليوم الرابع يتأكد بأن الميت قد مات ولا يمكن أن يقوم من جديد. لكن عندما يكون يسوع هناك يهرب الموت. قالوا قد أنت، مين اللي قال له؟ مرثا أخذ لعازر. قالت له قد قالها سوف ترين مجد الله. قال له لعازر هلم خارجا. هرب الموت وخرج الميت. بكى يسوع هناك، لكن ليس كبكاء النائحات. بكى يسوع كابن الإنسان الذي يتعاطف ويتحنن ويشعر بآلام وأنات الناس عندما شهد مريم وهي تبكي ومرثا أيضا على قبر لعازر. لكن أحبائي هو الذي قال أنا هو القيامة والحياة. هون بحب أعلق شوي أننا جميعنا أموات بالذنوب والخطايا، وهو لم يقل أنه هو رب الحياة والقيامة ثم الحياة، قال هو رب القيامة والحياة. لكن ما عنا نحن الأحياء الآن؟ جميعنا أموات بالذنوب والخطايا. عندما نعرف يسوع ربا ومخلصا، عندما نؤمن كما قال من آمن بي ولو مات فسيحيا، عندما نقوم من قبور خطايانا أو يقيمنا من قبور خطايانا، قمنا. هذه هي القيامة والحياة. عندما نموت بالجسد لا سلطان للموت الثاني علينا، لأننا سنكون معه وإلى الأبد. لا يؤذي الموت الثاني المؤمن. لذلك العهد الجديد يسمي الموت بالرقاد، يسمي الموت بالنوم. لماذا؟ لأن المؤمن لا يموت، المؤمن ينتقل من الموت إلى الحياة. لكن هناك شرط، أن تكون مؤمنا بالمسيح وتوجت المسيح ربا ومخلصا على حياتك. حينها لا سلطان للموت الثاني عليك. كما قال لمرثا إن آمنت سترين مجد الله. أرى مرثا وأختها والموجودين بأنه قادر أن يقيم لعازر حتى يتمجد الله. ولاحظوا أحبائي حتى أيضا من كان حول أو في هذا المشهد حتى يعرف ويؤمن أنه هو المسيح، مثل ما قال أغسطينوس معلقا على هذا الحدث، قال هو كان يريد أن يروا مجد الله لا أن يقوموا الموتى، لأنه لو كان قال هلم للميت هلم خارجا دون أن يقول لعازر لكان خرج كل الأموات. لكن هناك يوم سيقوم كل الأموات، لكن الآن قال لعازر هلم خارجا، وكان القصد أن يتمجد الله الآب وأن يروا الجميع أنه هو المسيح المرسل. هو لم يفعل كما فعل إيليا وإليشع عندما
أقاموا الموتى، وهو لم يفعل كما فعل بطرس عندما أقام طبيثة، وهو لم يفعل كما فعل بولس عندما أقام أفتيخوس. هم فعلوا بعض الأفعال، هم سجدوا وصلوا، لكن يسوع لماذا؟ لأن ليس لديهم سلطان على الموت، فصلوا لمن له سلطان. لكن يسوع المسيح لأنه الله الظاهر في الجسد قال كلمة فهرب الموت. لم يطلب من أحد ولم يصلي لأحد. لماذا؟ لأننا نريد أن نقول بملء الفم لكل من يقول أن يسوع المسيح ليس الله، أن يسوع المسيح بهذا السلطان يثبت أنه هو الله. كما كان يأمر المرض فيهرب، كما كان يأمر الريح فتهدأ، كما كان يأمر الشياطين فتهرب، هكذا أمر الموت فهرب، لأنه رب الحياة وقاهر الموت. أيضا أحبائي يسوع المسيح ليس فقط أقام الموت، بل أقام نفسه من الموت. وهون بحب أكد أنه هو أقام نفسه، ولكن أيضا تشارك الثالوث في قيامة المسيح، لأن هناك أحبائي تناغم تام وتوافق تام واتفاق تام بين الآب والابن والروح القدس. وهناك إثباتات من الكتاب المقدس. فالله الآب أقام يسوع المسيح بأعمال 3:15 ورئيس الحياة قتلتموه الذي أقامه الله من الأموات. وبأعمال 14 اسم يسوع المسيح الناصري الذي صلبتموه أنتم الذي أقامه الله من الأموات. الله الآب أقام المسيح. وفي غلاطية 1:1 بولس رسول لا من الناس ولا بإنسان بل بيسوع المسيح والله الآب الذي أقامه من الأموات. إذن الله الآب أقام يسوع من الأموات. لكن أيضا الابن يسوع المسيح أقام نفسه. اسمعوا شو بيقول بيوحنا 2: انقضوا هذا الهيكل وفي 3 أيام أقيموه. ثم يقول الكتاب: وأما هو فكان يقول عن هيكل جسدي. أيضا بيقول بيوحنا 10:18: ليس بأحد يأخذها مني. يتكلم هنا عن نفسه. ليس أحد يأخذها مني بل أضعها أنا من ذاتي. لي سلطان، انتبهوا، لي سلطان أن أضعها ولي سلطان أن أخذها أيضا. إذن يسوع المسيح أقام نفسه. والروح القدس أقام يسوع المسيح. برومية 8:11: وإن كان الروح الذي أقام المسيح من الأموات سيحيي أجسادكم المائتة أيضا بروحه الساكن فيكم. إخوتي الأحباء، المسيح أقام نفسه من الأموات، والثالوث اشترك في قيامة يسوع من الأموات، والمسيح السلطان المطلق على الموت، لذلك هو الله. أيضا أحبائي له سلطان على الطبيعة. يأمر الطبيعة فتطيعه. إسكات العاصفة. كثير من المرات قرينا عن هذا الموضوع وشرحوا كثير من الخدام ونسمع عنه كثير. بمتى وبمرقس وبلوقا مكتوب عن هذه الحادثة. وهناك 5 معجزات عملها الرب يسوع متعلقة بالبحر. فالإسكات العاصفة، وأيضا مرة أخرى إسكات العاصفة عندما لم يكن معهم في السفينة، جاء والعاصفة هبت على التلاميذ فمشى على المياه على البحر وعلى الريح ووصل إليهم سكن العاصفة. و3 معجزات أيضا مرتبطة بصيد السمك. فالبحر وسمك البحر خاضع لسلطانه، والطبيعة أيضا. لكن دعونا نركز شوي صغيرة على إسكات العاصفة. رغم كل مهارات التلاميذ، رغم كل معرفتهم بالبحر وقدرتهم على التعامل في وقت الريح والعواصف، لكنهم عجزوا أن يسكتوا الريح في ذلك الوقت. رغم كل خبرتهم لم يستطيعوا أن يفعلوا شيئا. كما يقول المزمور 107، وكأن المزمور هذا رجعوا كأنه بيحكي بشيء من التفصيل عن حادثة إسكات العاصفة. بيقول: وكل حكمتهم ابتلعت. كل ما
بهيجانهم للبحر وبهيجان البحر أحيانا وبتعاملهم مع السفن أحيانا كلها كحكمة ابتلعت، لم يعرفوا أن يفعلوا شيئا. ماذا يفعلون؟ صرخوا إلى الرب. بيقول بمزمور 107 فيصرخون إلى الرب في ضيقهم ومن شدائدهم يخلصون. شايفين كأنه حدثت اسكات العاصفة. شوفوا بعدين شو بيقول. ثم يقول بنفس المزمور يهدئ العاصفة فتسكن وتسكت أمواجها. عندما صرخوا للرب سكنت العاصفة، عندما صرخوا للرب هدأت الريح. أحبائي، من هو الذي أسكت العاصفة؟ من هو هذا الذي يأمر الطبيعة فتطيعه؟ هو أحبائي الذي جمع الريح في حفنتين. أحبائي، هذا عمل الله ولا يستطيع أحد أن يعمل إلا الله. لذلك عندما يقف الرب يسوع ويأمر الريح فتطيعه، إذن هو الله الظاهر في الجسد. السؤال لكل واحد منا في هذا الصباح: هل توجد عواصف في حياتك؟ هل توجد زوابع في حياتك؟ هل توجد مخاوف في حياتك في بيتك؟ صلاة باسم المسيح أن تصرخ لمن هو قادر أن يهدئ هذه العواصف. اصرخ للرب لأنه هو وحده الذي قادر أن يهدئ الأمور. هو وحده الذي قادر أن يغير كل الظروف لخيرك. هو الذي قادر أن يغير كل مجرى أمور حياتك ويغيرها حتى تصبح لخيرك أنت. صلاة باسم المسيح إنك تعرف مثل التلاميذ خافوا بس عرفوا لمين يصرخوا. إذا يسوع نايم في بيتك، إذا يسوع خارج حساباتك، أيقظ يسوع في حياتك. أيقظ يسوع لأنك أنت اللي بتربح. أيقظ يسوع لأنك أنت من تريد أن تهدأ العواصف في بيتك. اصرخ للرب فتتبدد المخاوف وتهدأ العواصف ويغمرك سلامه العجيب. لماذا؟ لأنه وضع لكل شيء حتى للبحر، حتى للمرض، حتى للظروف الصعبة. أخوتي الأحباء، قد تكون ظروف صعبة في حياتنا، لكن عندما يكون معنا يسوع في وسط الأتون فنحن في أمان. لما بيقول الكتاب لما وضع للبحر حده فلا تتعدى المياه تخمه، لما رسم أسس الأرض. لكل شيء وضع حدا. لمشكلتك في حد، لمشكلتك في حد، لمرضك في حد، لمرضك في حد، لمرض بنتك في حد، لمرض بنتك في حد، لمرض ابنك في حد. صلاة باسم المسيح أن نؤمن بهذا الإله العجيب، أن نؤمن بيسوع الذي هو في وسطنا وهو سوف يضع حدا لكل العواصف. لكن أحبائي، هو يريد إيماننا، هو يريد هذه الثقة بأنه هو قادر أن يغير كل الأمور. ما تقول إنه في ألم أو في مرض صعب. الذي أقام لعازر الذي أنت من الموت قادر أن يسيطر على هذا المرض في جسدك، قادر أن يزرع جسد عضو جديد بدل هذا العضو المريض. يسوع هو الذي يهدئ العواصف. أخوتي الأحباء، الله في القديم هو الذي أمر موسى أن يرفع العصا، فأمر البحر أن يقف سورا من هذه الجهة وسورا من هذه الجهة ليمر الشعب في القديم وينجو من يد فرعون. وأنا لا أستبعد أحبائي، لأن الكتاب يقول والكتاب صادق أنها أصبحت يابسة، أن عندما الشعب كانوا يسيرون كانت غبار تخرج من الأرض لأنها أصبحت يابسة كما قال الكتاب. فالذي أمر البحر أن يقف حتى ينقذ الشعب قادر أن يقول للمرض أن يقف فيشفي أمراضا. يمكن في مرض بشغلك، في مشكلة بشغلك، يمكن في مشكلة بعلاقاتك، لكن يسوع المسيح قادر أن يغير كل الأمور.
يسوع الذي هدأ العواصف أيضا مشى على البحر، وهذا ضد العلم وضد المنطق، لكنه لأنه هو الله ظاهر في الجسد وهو رب العلم مشى على البحر. قال أحدهم هذه الكلمات، أحد خدام الرب اللي كانوا يمشوا بشرق من العرب، إذا ماني غلطان فيليب بروكس I think إنه هو اللي قالها، إن يسوع المسيح هو الحقيقة الأثبت في الكون، وأن الكتاب المقدس يحتوي حكمة الكون. لذلك أحبائي، طالما هذه الكلمة التي بين أيدينا هي دستورنا، وطالما أنه هو إلهنا وهو في وسطنا، فلن نخاف، فلن تتزعزع إن كان هو في وسطنا. إن كان في وسط البيت لن يتزعزع البيت، إن كان في وسط الكنيسة لن تتزعزع، إن كان في وسط حياتك لن تتزعزع، إن كان معك في العمل لن تتزعزع، إن كان في مرضك لن تتزعزع، بل سيكون شفاء وتمجد الرب في هذا المرض وهذا الشفاء. لذلك اسم إلهنا عجيب. اسمه عجيب لأنه كإنسان كان نائما من التعب والإعياء، لكنه قام بلحظة كإله، واندهر الريح واندهر كل قوى الطبيعة الثائرة، وصار هدوء عظيم. انتبهوا، مش هدوء. بعدين لما بنفكر، حتى اللي بنسأل إذا بتعرفوا، الناس منكم بيعرفوا البحر بمعلومات البسيطة، لكن بسمع حتى لما بده يصير هدوء بيصير هدوء تدريجي، لكن عندما قال الرب وأمر صار هدوء عظيم، يعني هدوء مباشر وسكون كأنه ما في شيء. الرب يهدئ العاصف في حياة كل واحد فينا. هنا نرى أحبائي طبيعة يسوع المسيح اللاهوتية والبشرية. كان نائما كشخص متعب، وقام وانتهر الرياح لأنه الله. لذلك نقول من ملء الفم لإخوتنا وأحبائنا اللي نحبهم جدا، شهود يهوه اللي كترانين بهيدي الأيام، وصلاتي ما بعرف بدي أفكر وشارك القسيس إنه نكتب بعض نبتة صغيرة ونطبعها ونصير لما نشوفهم نعطيهم، لأنه الشباب بمقتبل العمر عم يوقفوا بيوزعوا بدون أن يعرفوا ماذا مكتوب أو ما هو المكتوب في هذه الكتيبات. مغيبين. نقول لهم نحن بنحبكم كثير، لكن يسوع المسيح هو يهوه يا شهودي. عندما جاءت العاصفة مرة ثانية على التلاميذ كانوا لوحدهم، لكن جاء يسوع. الرب ما بيتركنا، الرب ما بيترك أولاده. جاء يسوع عن تلاميذه والعاصفة كانت هناك، لكن شوفوا شو بيقول الكتاب: في الهزيع الرابع من الليل مضى إليهم يسوع ماشيا على البحر. كثير من الأحيان بنقول الأمور تسكرت، في باب وتسكر، في باب ثاني وتسكر، وكان في باب أخير ثالث وتسكر. هناك باب رابع بالهزيع الرابع لا تعرفه ولا نعرفه، هو وحده القادر أن يفتحه من أجله. هو يأتي في الهزيع الرابع. لكن لماذا هذا المجيء؟ ولماذا تريد أن تبقى إلى الهزيع الرابع؟ يقول: لأنني أريد أن أرى إيمانك. المرأة الكنعانية الرب يسوع عارف في النهاية سوف يشفي ابنتها المجنونة، لكن كان يريد أن يتبلور إيمانها، هذا الإيمان العظيم، فيشهد الجميع هذا الإيمان ويقول لها: ابنتك شفيت. قائد المئة لم يمر بهذه المراحل، لكن عندما قال له جملة واحدة كان هذا الإيمان يشهد له أن هذا الإيمان عظيم. قال له: لا أستحق أن تكون تحت سقف بيتي، فقط قول كلمة من مكانك وأنا أؤمن أن غلامي سوف يقوم. قال له: عظيم، لم أجد في كل إسرائيل إيمان كهذا. تبلور إيمان قائد المئة فشفي الغلام. أخوتي الأحباء، إن كان الرب لم يستجيب الآن، إنه يريد أن يرى إيمانك، يريد أن يرى إيمانك، يريد أن يرى إيمانك. جاء في الهزيع الرابع، وهنا نرى أمرين من هذه الحادثة. الأمر الأول أحبائي أن الباسط السماوات وحده الماشي على أعالي البحر. نرى هنا
أنه صاحب السلطة. والأمر الثاني أنه عندما دخل يسوع وبطرس السفينة هدأت السفينة. عندما يدخل يسوع بيتك تهدأ العاصفة. عندما تهدأ العاصفة. عندما يدخل يسوع بيتك يهرب المرض باسم المسيح. ما تخبريني وما تخبرني إن المرض صعب. كنا بنمرق بظروف صعبة، ويمكن بعض الأحيان نعمل عمليات، واو عملية وتخدير وشغل كبير، لكن لما تفوت على المستشفى وتشوف أشخاص ثانيين ما فيك إلا وأنت وسط هيدي التجربة أن تشعر. كنا بالمستشفى وكانت وحدة تعرفنا عليها صبية عمرها 17 سنة، عم بسألها شو الوضع، طلع حالتها عندها حالة خاصة جدا، تأخذ أدوية في القلب، يعني دائما بيضل الاي في بصدرها طول الوقت. كل شهر بتروح بترجع الشهر اللي بعده تقيم أسبوع في المستشفى، تذهب تأتي الشهر اللي بعده تقيم أسبوع في المستشفى. فالأطباء والممرضات ما بيقولوا لها الله معك، بيقولوا لها see you next month، بنشوفك الشهر الجاي. سألتها قال هيدي الحالة هي واثنين فقط بكل العالم مصابين فيها. أخوتي الأحباء، هيدي الأمراض الصعبة والخطيرة صلاة باسم المسيح أن ينزع كل مرض من أجسادكم. لكن أنا أؤمن وصليت مع هذه الأخت بنصلي لها ووعدنا أنه نصلي لها أنه قادر أن يخلق قلبا جديدا لهذه الفتاة، لأنه هو الخالق. ما في شيء صعب على الرب، هو يستطيع كل شيء ولا يعصر عليه أمر. هو يريد أن يقول كلمة واحدة فيزرع قلبا جديدا في ثاني. ما أنه محتاج لأدوات ولا إلى مستشفيات ولا مستشفى أفضل. وأنت جالس الآن قادر إذا صليت بإيمان أنه يجري لك عمل جراحي وتخرج بعضو جديد وأنت إنسان جديد. لكن يريد أن يرى إيمان. عندما يدخل يسوع القلب والحياة ستهدأ العواصف، لن تنتهي الآلام، سيكون ألم، سيكون ربما أمراض، لكن يا محلى الآلام والأمراض ويسوع معي. وما في أبشع من الحياة بكل هدوءها بدون يسوع، لأنها عندما تلم بنا العواصف ما بنلاقي يسوع نقطة، لأنه مش موجود في البيت. فادعو يسوع إلى حياتك، ادعو يسوع إلى بيتك في هذا الصباح باسم المسيح يسوع. إذن أيضا له السلطان المطلق على الطبيعة. الأمر الثامن، أشبع يسوع جوع الناس الروحي. أظهرت هذه الصورة العظيمة في المسيح، أو أظهرت في المسيح وحده، عندما يقول تعالوا إلي يا جميع المتعبين والثقيلي الأحمال وأنا أريحكم. وأنا أريحكم. هذه الآية هي صدى أحبائي للتطويب الأولى. إذا نقرأ بمتى عندما يقول طوبى للمساكين بالروح لأن لهم ملكوت السماوات. هي دعوة أحبائي مفتوحة لجميع من يعترف بأنه غير قادر على تخليص نفسه، لا بالناموس ولا بالأعمال ولا بالتقديمات ولا بأي أمر. عندما تكون معترفا أنك غير قادر على تخليص نفسك أنت معي بهذه الآية. الخاطئ الذي يعترف بفقره الروحي وأنه بحاجة إلى مخلص ولا يستطيع أن يخلص نفسه فهو معني بهذه الآية. هل الخطية أتعبتك؟ هل الأمور في حياتك أتعبتك؟ هل تعترف بأنك فقير روحيا ولا تستطيع أن تخلص نفسك؟ هل تعترف بأنك بحاجة إلى مخلص ويسوع المسيح هو المخلص الوحيد؟ اعترف به في هذا الصباح حتى تخرج إنسان جديد من هذا المكان. قال أيضا إن عطش أحد فليقبل إلي ويشرب. قال في متى 5:6 طوبى للجياع والعطاش إلى البر لأنهم يشبعون. وفي يوحنا قال للسامرية قالت له تعال لأعطيك مي إذا بدك، ما عندك دلو، فهل بدك مي؟
على هذه الكلمات: ولكن من يشرب من الماء الذي أعطيه أنا فلم يعطش إلى الأبد، بل الماء الذي أعطيه يصير فيه ينبوع ماء ينبع إلى حياة أبدية. هو الذي يشبع عطشك وجوعك الروحي. هو الذي قال أنه أو كان يجلس مع العشارين والخطاة لكي يسمعوا. لماذا؟ لأنه جاء من أجل المرضى، جاء من أجل هؤلاء الخطاة، جاء لكي تكون لهم حياة وليكون لهم أفضل. ملذات العالم وغنى العالم وكل ما في هذا العالم سينتهي هنا، لكن أحبائي الملذات التي يمنحها المسيح ستستمر حتى الحياة الأبدية. مشان يكملوا لهم كل ما في العالم سيبقى في العالم، كل الإمكانيات اللي عندك والأموال اللي عندك، صلاة إن الرب يغدق عليك ببركات السماء، لكن أحبائي كل ما من العالم سيبقى في العالم، لكن الملذات التي من الرب ستستمر حتى الأبدية. قال يسوع له كل المجد: أنا هو خبز الحياة، من يقبل إلي فلا يجوع ومن يؤمن بي فلا يعطش أبدا. بيوحنا 10:10 يقول: السارق لا يأتي إلا ليسرق ويذبح ويهلك، وأما أنا فقد أتيت لتكون لكم حياة أو لهم حياة وليكن لهم أفضل. أحبائي مهما كان في حياتك، مهما كانت إمكانياتك، المهم أن تأتي ليسوع، لأنه هو الوحيد الذي يشبع جوعك الروحي. لماذا؟ لأنه هو الله الظاهر في الجسد. سوف أنهي بهذه القصة أحبائي، ما راح أشرح هذه الآيات لأنها تشرح نفسها، لكن سوف أنهي بهذه القصة التي تشرح كل هذه الآيات، والتي تشرح كيف أن يسوع وحده الذي يعطيني الحياة ويضمن لي المستقبل الأبدي. كان في شخص ماشي بالصحراء، يمكن في بالم سبرينجز وقت الشروق الكبير، يعني 124 الحرارة 125، وهذا الشخص انقطع من المي ومسافة طويلة وهو مقطوع من المي، يعني صار يواجه الموت. يدور بده بس نبع مي، بده ضيعة صغيرة ما لقى، لكن فيما بعد لقى شجرة نخيل، فقال أكيد هنيك يا راح يكون نبع مي يا إشارة أنه في ضيعة صغيرة، بلد صغير. فأشبع ظمئي في هيدا اللهيب. لكن لما وصل بعد ما أنهك من التعب، وصل لتحت الشجرة ما وجد لا علائم لضيعة بلد صغيرة ولا علائم لنبع مي، لكن وجد صندوق كبير وقال لعل وعسى يكون فيه مي ومعبى ثلج فتكون الأمور منيحة. لكن فتح الصندوق، شو لقى؟ لقى مجوهرات، لقى ذهب، لقى كل ما يتمناه الإنسان من غنى قادر أن يحققه من خلال هذا الصندوق. فرح غامر ملأ قلبه، فطلع هيك قال يعني الفقر ولدي راح أدفن الفقر. لكن فكر أنا عطشان، بدي وصل لمكان حتى ما أموت قبل ما أفكر بإني اتلذذ بهذه الملذات. فكر بهيدي الطريقة وبهيدي الطريقة، فكر بالصندوق بالإمكانيات وفكر بالحياة. سكر الصندوق واتجه كمكان، قال لأني أريد ماء لأحيا. كل ما في هذا العالم زائل، كل ما في هذا العالم سيبقى في هذا العالم. لو كان هذا الرجل أخذ هذا الصندوق وأعي بسبب ثقل هذا الصندوق وأعي من تعبه وكل عطشه، فسوف يموت على الطريق فيكون قد خسر حياته. مثل ما تفضل السيس بقصة، فهي قصة رمزية. لكن أحبائي قد نخسر كل ما في هذا العالم، لكن المهم أن نربح نفوسنا. قد نخسر كل كنوز هذا العالم، لكن المهم أن نكون ضامنين لأبديتنا. يسوع هو ماء الحياة، يسوع هو خبز الحياة، يسوع عنده الحياة الأفضل. اوعك تفكري مهما
كان في هذا الحياة، هذا العالم، مهما كانت إمكانياتك، بدون يسوع لن تجد إلا الموت. صلاة باسم المسيح أن تكون في يوم من الأيام معه في السماء، ولن يكون هذا دون أن تكون ضامنا لحياتك الأبدية. هنا على الأرض تتخذ القرار، إما أن تقسي قلبك وترفض كما رفض هذا المريض للدواء، وإما أن تعلن ربا ومخلصا وترفض كل ذهب العالم وتدوس عن عسل العالم وتقول أريد أن أشبع بالماء الحي، أريد أن أشبع بالمسيح لأنه هو شبعي وهو ضماني. هل تأتي إلى المسيح؟ هل تعترف به ربا ومخلصا؟ دعونا نصلي. أحبائي، هو صاحب السلطان على الموت وعلى الطبيعة، هو رب الحياة وهو مانح الحياة، هو وحده الذي أشبع ويشبع جوعنا الروحي، هو وحده القادر أن يعطي كل واحد منا الحياة الأفضل. لكن أرجوك وأرجوك باسم المسيح أن تقبله في هذا الصباح، تقبله ربا ومخلصا. لا يكفي أنك لا ترفض المسيح، عدم رفضك للمسيح هو رفض، عدم قبولك للمسيح هو عدم قبول، هو رفض. لكن إن كنت تريد أن تعترف به ربا ومخلصا وتأخذ خطوة في هذا الصباح، قل يا رب أريد أن تكون رب وسيد على حياتي، أريد أن أتوجك ملك على حياتي. يا أحبة، أرجوكم ما تخلي اتكالك على ذهابك للكنيسة، ما تخلي اتكالك على أنك بتعمل أعمال حسنة مهما كانت هناك. الأعمال الحسنة كتير حلو، إنك تروح على الكنيسة كتير حلو، وهذا أمر مطلوب، لكن ليس هذا ما يخلصنا. أن تعترف بيسوع رب ومخلص، والأمر ما بياخذ منك جهد، وأنت بمكانك تقدر تقول له يا رب أعترف بك ربا ومخلصا، ادخل سفينة حياتي حتى تهدئ الأمواج وحتى تهدئ العواصف وحتى تعطيني هدوء وسلام وفرح في حياتي. هل يوجد شخص يريد أن يعبر عن هذا الإيمان اليوم ويعترف بيسوع رب ومخلص؟ ارفع إيدك حتى نصلي من أجلك. إن كان في أي شخص ارفع إيدك حتى نصلي من أجلك. اقبل يسوع اليوم، اقبل يسوع رب ومخلص على حياتك. هل يوجد أي شخص يريد أن نصلي من أجله؟ أرجوك ما تأسي قلبك، يسوع في وسطنا، يسوع حابب أنه يتلامس معك اليوم ومعك حتى تخرج من هذا المكان خليقة جديدة في المسيح. آخر مرة راح وجه الدعوة. هل يوجد أحد يحب نصلي من أجله؟ يرفع إيده. حدا موجود؟ إذا في أشخاص بيحبوا يسلموا قلبهم للرب، ما حدا شايف شخص، كلنا مغمضين عيوننا إلا أنت ترفع إيدك أو أنت حتى يسوع يشوفك ويشوف قلبك وأنا أصلي من أجلك. هل يوجد أي شخص؟ آمين. صلاتي باسم المسيح إنه الرب يباركك. شايف أنا وأنا بعيدة، مش شايف شهوة قلبك وشايف كيف إنك أنت عم تترددي، لكن صلاتي باسم المسيح مثل ما أختنا كانت بتردد لكن رفعت إيدها تعلن يسوع رب ومخلص على حياتها. أرجوك كمان مرة بوجه الدعوة. هل يوجد أحد آخر؟ ما تخجل بيسوع. يسوع مات من أجلك على الصليب. يسوع تحمل كل هذه الآلام من أجل خاطرك وخاطرك. بنخجل إنه نعترف فيه رب ومخلص. هل يوجد أحد آخر؟ الأخت اللي رفعت إيدها، صلي بقلبك هذه الصلاة معي. قل يا رب أعترف أمامك أني إنساني خاطئ، أعترف أمامك أني أستحق الموت، لكن أدعوك الآن إلى حياتي، إلى قلبي. اغسلني بدمك، اكتب اسمي في سفر الحياة لأصبح خليقة جديدة، حتى تكون أنت الرب والسيد والملك على حياتي وعلى بيتي وعلى عائلتي باسم المسيح. آمين. يا رب يسوع نشكرك من كل القلب من أجل أختنا
التي فتحت قلبها لأنها تريد أن تكون أنت السيد على هذا القلب، حتى أنت تهدئ العواصف في حياتها، وحتى أنت تكون الرب والمخلص والفادي. يا رب نصلي باسم المسيح أن تباركها وعائلتها وبيتها، وأن تبارك كل رأس منحني أمامك. إن كان هناك أشخاص رفعوا قلوبهم بدون أن يعلنوا بأيديهم، صلاتي أن تثبتهم فيك وبشخصك، صلاتي أن تبارك هذه الكنيسة، صلاتي أن تهدئ العواصف الملمة في كل عائلة من عائلاتنا. إن كانت هناك عواصف، إن كان هناك أمراض، أصلي باسم المسيح يا رب زور مرضانا، زور يا رب بيوتنا، رمم العلاقات، أعد العلاقات الأفضل يا رب في حياتنا وفي بيوتنا، حتى نكون كعائلات نمجد اسمك في حياتنا، وحتى نكون ككنيسة نعمل مرضاتك فتتوسع خدمة هذه الكنيسة يمينا ويسارا لمجدك وامتداد ملكوتك. بارك راعي هذه الكنيسة، ملاك هذه الكنيسة الذي أقمته أيها السيد الرب، ارعاه باسم المسيح في كل صباح، أعطيه نعمة وقوة حتى يخدمك أينما وجد. بارك يا رب، بارك مها وأعطيها يا رب شفاء تام باسم المسيح يسوع. وكل مريض يا رب في وسطنا، أختنا مروان، أخونا بعواد، وكل مريض يا رب بحاجة إلى زيارة، زوره أنت الآن وبدد يا رب مخاوفنا. أنت تعرف يا رب اللي عنده مشكلة في الرأس باسم المسيح يسوع، أنك تلمس هذا الرأس وتبدد كل مرض وكل خوف. أعطينا يا رب أن نشكرك في كل ظروف حياتنا، أعطينا أن نظهر إيماننا حتى نرى عجائب من شريعتك. باسم المسيح نصلي ولك نعطي أيها السيد الرب مع الآب والروح القدس كل إكرام وسجود وعبادة من الآن وإلى الأبد. آمين. باسم يسوع لك المجد. آمين. نشكر الرب لأجل صوت الواضح في نفوسنا. إذا الرب اهتم بالشيء كبير جدا يكون أموال بتروك الخطايا وأعطانا حياة أبدية، فكم بالحري ما بأمين الأمور التانية، لكن خلي يكون عندنا محبة لله مهما كانت الظروف. مرات الرب بيهدي العاصفة بإنه يشيلها، مرات بيخلي العاصفة لكن بيهدي قلبك وقلبي ونحن جوا العاصفة. آمين. ذلك يسوع بياخذ المجد كل وقت، له كل المجد. هللويا. وضعت للبحر حدا. أي بحر بحياتك رب يضع حد بطريقته الخاصة. قل يا رب أنا مسلم كل شيء بين إيديك. هللويا. وضعت للبحر